السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير اختي وفي صحة جيدة يا ربي. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال يا رب. المهم قولوا لي، عندكم شي برد؟ عندكم شي شتاء؟ عندكم شي ثلج؟ عندكم شي رعد؟ احنا المهم تبارك الله والصلاة على النبي، ما نعاودش لكم، عندنا البرد. نتوما مالين الخير موجود اختي، موجود موجود موجود، ها هو. المهم بنات، غبرت عليكم، كان نبغي نقول لكم شكرا لكاع الناس اللي سولوا عليا، كاع الناس اللي تواصلوا معايا في الانستغرام، البنات اللي تواصلوا معايا في الواتساب وقالوا لي مالك اختي غابره علينا. كنقول لكم شكرا لكم بزاف، شكرا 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 لكم بزاف. صراحة شي حاجة اللي كتفرحني، شي حاجة اللي كتعجبني بزاف. هذا ما كان، ما غبرتني عليكم اختي حتى شي حاجه، غير المرض وشوية تبرزيط وصافي، هذا ما كان. يعني صراحة ما عندي شي حاجة اللي تغبرني عليكم احبابي، من غير ان الا كان الراس عامر، هذا ما كان. الحاجة اللي فرحاتني انايا بزاف بزاف صراحة، كيقول لك اللي تفكرك ما حقرك ولو غير بكلمه زوينة. فواحد الاخت هي متتبعه عندي في اليوتيوب وولات كتاخذ من عندي، كدير عندي les commandes ديال الحلوى، ساكنة هنا في تركيا في مدينة اخرى. طبعا هي ما بغاتنيش نذكر الاسم ديالها، واخا زعما ما عندهاش علاقة هي باليوتيوب، ولكن هي راه عارفاها انا كتفرج في الفيديو ديالي، كاع les vidéos ديالي كتفرج فيهم، ولات بيناتنا واحد الصداقه، كتواصل معايا في الواتساب، كتهضر معايا، كنتحدثوا انا وياها، كتعاود ليا كنعاود ليها. المهم كما قلت لكم البنات، هاد البنت هادي متتبعه ديالي، ومهم عندها هي النمرة ديال الحساب ديال البنك ديالي. عيطت ليا في التليفون، allô ça va بخير من هنا. مهم قالت لي شوفي راه انا دوزت لك واحد الامانة في ال numéro de compte ديالك. قلت ليها احسب لي واش بغات شي حاجة، قلت ليها علاش، واش بغيتي شي حاجة؟ قالت لي لا، هادشي اللي انا صيفطته ليك بغيتك تاخدي به واحد ال cadeau لمحمد نوري. قالت لي انا عزيز عليا محمد نوري بزاف وكيعجبني وبغيت ناخذ ليه شي cadeau، واخا يعني كما قالت هي، وانما انا بالنسبة لي راه شي حاجة كبيرة. قالت لي شي حاجة اللي قليله ويستاهل ما كثار وهذا. فمن هنا كنقول لها شكرا لك حبيبه ديالي، لهلا يخطيك والله يكبر بيك. المهم انا ما مشيتش خديتهم هذيك الساعة لحقاش كنت ما مسالياش ومن هنا ومن هنا والجري راكم عارفين. فدازت واحد المدة مشيت خديت دوك الفلوس وخرجت وخديت ليه واحد ال cadeau، ودابا غادي نشارك معكم ال cadeau اختي اللي جاني ديال ولدي. ويلي عرفتوا البنات شكون اللي بحالي، شتي ولو تجيك غير فانيده، غير فانيده من عند شي حد كتفرحك وكتحسي بها كبيرة الصراحة. المهم خليكم معايا البنات، انا غادي نوريكم اشنو خديت لولدي بدوك الفلوس. فهذا هو ال cadeau اللي انا مشيت شريت لولدي. صيفطات لي الصراحة الفلوس وقالت لي اختاري ليه انت شي حاجة على قياسو، ما بغيتش ناخذ لي انا شي حاجة وما تجيش قدو ولا شي حاجة وداكشي. فانا قالت لي بغيتك انت تمشي تاخدي ليه، فانا مشيت خديت ليه هاد اللبيسه كما كتشوفوا، فيها 3 pièces، فيها gilet بحال هكا كيجي في هاد اللون. صراحة ولدي ما عندوش شي حاجة في هاد اللون هذا. فيها ال gilet وفيها ال survêt من التحت. شوفوا البنات ال survêt كي دايرة من الداخل، ال survêt راه مقطنه. وها هو السروال ديالها البنات، هو في le noir وفيه هاد الكتابة بالخزي وهكا كيجي. صراحة جاتو غزاله، و déjà عنده واحد السبرديله هواية في le gris وفيها الكتابة في الخضر من الجناب. صراحة قيست عليه جاتو غزاله البنات، جاتو زوينة صراحة حمقاتني. وكنقول لها شكرا لك اختي والله يخلف عليك وما نرجعها لك في ساعة الخير كما كنقولوا. وهنايا يا لاله ويا مولاتي غندخلوا للمعقول، الصح والمعقول. اختي انا راه مع شحال وانا مريضه، يعني غا كندوز واحد التدويزه اللي المهم تدويزه صافي الخبر في راسك راكي عارفه. المهم كتحيدي شي فين يجي شي وصافي، وانا بقيت كنحيد شي فين يجي شي وداك الشيء كيجي وكيمشي وكيجي وكيمشي وداك الشيء كيكثر عليا. ما كاين ما نعاود لك وصافي. ايوا هذا ما كان. اليوم صافي تحديت راسي وقلت صافي الله يجعل البركه، ما بقاش هذيك مسحي شي فين يجي شي، نوضي مسحي كل شي عاد خلي يجي شي اخر عاوتاني. صافي بديت كان هاد ال produit هذا كنت واخداه شحال هادي البنات، صافي وقلت غادي نرشو في البلاكارات وفوق ديك البوطه وداك الشيء، وغنخوي الدنيا كاملة وغادي نمسح الكوزينة، نضربها ليها بواحد الفركه، ندير لها واحد المسحة اللي كما كنقولوا تكون عميقة عميقة عميقه. ضربت لها بواحد التخميله مسحتها، المهم يعني الواجهة تولي هي هذيك. صافي كنرش هذا ال produit هذا وكنمشي نرش جهة اخرى وكنخليه مازال شوية حتى كيترقد داكشي، يعني كنحاول انني نرش جهة بجهة ونخلي، يعني هو قد ما خليتوه يترقد قد ما مزيان. هو راه تخليوها البنات غير واحد 5 ديال الدقائق ولا 6 ديال الدقائق وكتبداو تمسحوا. هنايا خديت حتى البراد حتى هوايا رشيته من برا ومن الداخل وخليته على جنب وحطيته صافي. ومن بعد عاد غادي نبدا كنمسح في البلاكار. انا هنايا البنات كما شفتوا معايا حبست، بديت كنمسح وانا نحبس، قلت نوريكم باش تشوفوا هاد الصراحة راه كيخرج داكشي ما نعاودش ليكم. شوفوا الدهون، بلاتي ندير الفلاش ونشوف. Voilà، شوفوا بالفلاش، شفتوا، شوفوا ملي درت الفلاش كيبان مزيان. شوفوا هاد البلايص هادو البنات، انا كنت كيطلع ديما الدخان وداكشي، حيت ماشي دائما كنخدم هاد la hotte هادي ال ventilateur ما كنخدموش ديما وصافي، وبقى كيتجمع داكشي. يعني واخا كندوز، يعني ماشي ما كنمسحش، كندوز واحد المسيحه خفيفة ولكن ماشي داكشي اللي كتعرفوا. ايوا اليوم جاوني عليها الهوايش، كلما كنبان لي هذا هو اللي دار ليا الغبينه، وهذيك البلاصة مع بان فيها ليدام. ايوا كل نهار كنقول اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، ما كتابش. اليوم عاد كتاب ليهم انني نضربها ليها هاد الكوزينة هادي، غنضربها لها بواحد الفركه. بقات هذيك البلاصة حتى هي دابا غادي نرش ليها ال produit باش ما نجي فين نكمل حتى صافي نكون الكوزينة عندي تكون ناضيه. هاد ال produit البنات هذا راه وقيلا شاركته معكم في القناة الاخرى، راه شريته شحال هادي ايامات الترفيحه اختي، ايامات الترفيحه كان بان ليا في الفيسبوك دايرين فيه promotion، وانا نقول الله تنشريه، غنشريه زيغه وصافي. كانت كاينه الفلوس وداسرين حنايا اختي، ملي كيكون عندنا الفلوس مع كندسرو. ايوا انا نقول الله تنشريه، غنجربو الساعة صدق روايجل ما عندي ما نتسالو. ايوا الله يجيب الرزق ونعاود ندخل نقلب عليه. والله لقيتو هاد المرة غنشري منه quantité كبيرة نخزنها ونديها معايا المغرب، نضربها لهم بشي تخميله للدار، نفرك للحاجة نفرك لها الدويره والله العظيم. شوفوا ايوا المهم خليكم معايا البنات نكمل معاكم. صافي دزت لهاد الجهة هادي اللي كانت بقات ليا ما رشيتهاش، اللي فوق من الثلاجة، يعني هي اخر بلاصة غادي نرشها باش مني نكمل المسيح ديال الجهة الاخرى غادي نجي لهاد الجهة هادي اللي فوق من الثلاجة، والثلاجه طبعا حتى هي رشيتها باش مني نبدا صافي مني نبدا نمسح كلشي في خطره وحده، يعني نكون ارتاحيت منهم، ما نبقاش يعني ما نبقاش مبرزطه بهم. هنايا البنات كما شفتوا راه انايا جيت خديت غير الزيف وكنمسح، وخديت هذيك الليفه ديال الماعن كندوز بها غير البلايص اللي كيبان ليا فيهم دوك النقاطي ديال الليدام اللي ما غيحيدوش، يعني واخا غادي نمسح ما غاديش يتحيدوا، ضروري خصني نحك ديك البلاصة ديالهم، هي اللي دوزت، هي هو اللي دوزت بهم الصراحة بهذيك الليفه. اما ما تبقى البنات داكشي اللي كانت فيه غير داك الوسخ ديال الليدام وصافي، هذاك الشيء راه كله دوزت عليه غير بالشيفون. والصراحة البنات ما نعاودش لكم هاد ال produit صراحة، يعني انا راه ماشي اشهار ولا شي حاجة، انا راه كيما قلت لكم راه غير طحت فيه واحد النهار في الفيسبوك وعجبني، وانا نقول والله تناخدو نجربو، بان ليا كيهضروا عليه وداك الشيء غادي نجربو. بقى عندي واحد القرعة وحده بغيت ندير بها البلاكا هذا الفران والماكينه ديال الماعن وديال البانيني، وندير بها غادي نجرب بها هذاك المقالي والقوامل، ونشوف هذيك الطريقة اللي يعني انا اللي شفتها في الفيسبوك واللي خلاتني انني كما كنقولوا نتشجع ونشري هذا ال produit. وما عقلتش بشحال كنت خديته. والله البنات ما عقلتش بشحال كنت خديتو، vraiment ما كنتش خديتو غالي، يعني كانوا دايرين الا خديتي جوج كيعطيوك وحده gratuit. ما عقلتش شحال كانوا دايرين ليهم، واش جوج ب150 ومعاهم وحده اخرى gratuit، ولا مع جوج ب100 وشي حاجه. المهم انا ما عقلتش شحال، والله ما عقلت شنو اللي انا. المهم اللي عقلت كانوا دايرين ديك جوج وحده gratuit، الا خديتي ثلاثة كتاخدي وحده gratuit، معناتها الا خديتي ربعه كتاخدي جوج. هما اللي انا كنت خديت ربعه وعطاوني معاهم عاوتاني جوج فابور، هما اللي كنت خديت انايا. دابا بقات عندي منهم غير وحده، حيت déjà كنت استعملتهم في بزاف ديال الحوايج الصراحه. بقات عندي غير وحده منهم، غادي نستعملها في الفران والماكينه كما قلت لكم ديال الماعن وبانيني، وغادي ندير بها شي مقلة نجرب هذيك الطريقة اللي هما قالوا، وغنرجع la page Facebook ديالهم نعاود نقلب عليهم، ان شاء الله يجيب الله رزق وغادي نعاود ناخذ منهم. طبعا اكيد غادي نعاود ناخذو لحقاش عجبني انا بزاف هذاك ال produit. المهم هنايا كما شفتوا معايا البنات، فانا دوزت ديك المسحة الاولى كما شفتوا، وخديت هذاك الشيء اللي خصو يترقد عاوتاني، حكيته بتيد وحطيته تيد وجافيل وحطيته على جنب. هنايا صافي المراحل الاخيرة كما كنقولوا، صافي راني وصلت للمراحل الاخيره. راه انا مزربه لكم الفيديو لحقاش راه طويل، كون خليته لكم راه قبل المونتاج كانت فيه شي ساعه و10 ديال الدقائق البنات، يعني راه طويل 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 بزاف هذا الفيديو هذا. هنايا البنات هاد القريعات صافي غسلتهم، هادوك الحميمات اختي اللي كنحط فوق داك الركن ديال القهوة حتى هما غسلتهم وحطيتهم يتسقطروا. صافي كتحاولي انك تحيدي. شوفوا البراده البنات، دوزت عليه غير بالحلفه ديال الماعن البنات، رجع ما نعاودش لكم، رجع كيشعل والله العظيم. هنايا جبت زيف ناشف غادي نعاود به. شوفوا جيت نوريكم البراد، شوفوا كيفاش رجع البنات، شوفوا البراد والله الا لا رجع ما نعاودش لكم، رجع كيشعل صراحه. اللي عندها داكشي ديال الفضة وهذا تمسح بهاد ال produit هذا، الصراحة خطير، ما كنتش متوقعه منه هاد الشيء هذا، يعني ما نكذبش عليكم ما توقعتهاش منه اختي، والله ما توقعتش منه هاد الحداقه كاملة تخرج منه هاد القريعات، واخا قريعات صغار ولكن الصراحه. مهم انا اليوم البنات درت واحد الطريقه، المهم حتى هي صدقات. انا القرعة اللي بقات عندي قسمتها على جوج، درت هذه اللي حليت جديدة اليوم قسمتها على جوج، نص درتو في قرعه اخرى وزدت معاها شوية ديال الدوميستوس وزدت شوية ديال الماء، صافي باش ولاو عندي جوج، درت نص هكا ونص هكا. كل هاد القريعه هادي خويت منها في قرعه اخرى وزدت فيها كما قلت لكم الدوميستوس وشوية ديال الماء وكملت بها، sinon ما كانتش غادي تقدني، يعني وحده راه ما غاديش تقدني طبعا. حيت déjà كانت عندي وحده مبديه درتها، وكانت وحده حليتها قسمت منها على جوج، هما بجوج بيهم يعني استعملتهم صافي ما كملتهم يعني بجوج بيهم. هادو الغلايق ديال هذيك ديال اتاي والسكر البنات كنت غادي غير نمسحهم، الساعة بان ليا فيهم ليدام وانا نرش عليهم ال produit وخليتهم هما حتى هما شوية شوية ماشي بزاف ترقدوا، عاد حكيتهم وحطيتهم تمايا يتسقطروا. هنايا البنات كما شفتوا بديت كنرجع كل حاجة لبلاصتها، وانا كنرجع واللي بانت لي خصها تمسح كندوز عليها، ما حد داك الزيف ال rose باقي شاد، باقي فيه كما كنقولوا باقي فيه الجهد ديال هذاك ال produit لحقاش شارب ال produit. صراحة البنات هاد الزيوفه هادو احسن من دوك الصفرين والخضرين وهادوك اللي كنا كنشريوهم، عا كتقوي عليهم قوة جافيل كيوليو حالتهم كيتلاحوا ما كيبقاوش لايقين الصراحه. هادوك انا كانوا قاتليني في صحتي ياما شريت منهم. هادو البنات شريتهم والله ما ندمت عليهم، ثلاثة خديت، جوج مخليهم في الكوزينة وواحد حاطاه حاشاكم في الحمام، ملي كنحك الحمام كنشف به. الصراحة ما عمرني ندمت عليهم. كتسالي كترقديهم في شوية ديال جافيل وكتفركيهم كيرجعوا كيشعلوا، عرفتوا. انا كنت مخليه واحد جديد كنشف به غير الكيسان، ساعتها هو استعملته حتى ان شاء الله نمشي نشوف شحال ولا دايرين وناخذ منهم نخليهم غير نشف بهم غير الكيسان البنات. الصراحة واعرين، انا. كنقولها لكم وكنعاودها، صراحة خطيرين هاد السريبتات هادو، واعرين بزاف بزاف. هنايا البنات كما قلت لكم بديت كنرجع كل حاجة لبلاصتها، كل حاجة كنحاول انني الا بانت ليا شي حاجة ديال الغبرة باش ما يعني كما كنقولوا دوزت خصني ندوز تدويزه هي هذيك. واخا البلاكارات باقي خاصهم من الداخل، المهم دابا دوزت ليهم الواجهة ديالهم، نضيتها، وباقي ليا من الداخل خاصني نخويهم. ان شاء الله قبل رمضان غادي ندير ليهم هذيك التخميله ديال من الداخل، نخويهم كاملين، surtout هذوك البلاكار اللي من لهيه اللي على الشرجم وحدا الفران، لا اللي الفوق لا اللي لتحت، لحقاش دايرة فيهم داكشي ديال التموين اللي فيه ليدام، عامرين بليدام من الداخل. الصراحة كيقطر فيهم الا ما كيقطر فيهم ليدام، هادوك انا باغا ضروري نديرهم باش ندوز عليهم، باش نتهنى منهم صراحة، نرتاح منهم ويبقاو ليا نقيين. هادشي اللي كاين البنات، يعني بغيت انني نشارك معكم كل شيء. واخيرا البنات انا ساليت اختي، الحمد لله. جمعت الكوزينة رجعات كتشعل، الله الراحة النفسية. شكون البنات مني كتخوي ال potager فالكا كتجمع الدنيا، خصوصا هاد الحكة اللي درت انا اليوم، كتحس بالراحة النفسية. المهم البنات بلا ما نطول عليكم نقلب لكم الكاميرا ونوريكم النتيجة ديال هذيك الفركه اختي اللي ضربتها البلاكارات واللي ضربتها لهذيك البوطه. خليكم معايا، فرحتي كبيرة اختي هاد النهار، عقبال البقية ان شاء الله. البنات غادي نبدا من هنايا وغادي نتم غادية. شوفوا لي الثلاجة شفتوها، هذاك راه واحد الضريبة ديال الصدا هادي، يعني راه ماشي وسخ، هادي اللي كتبان لكم هنا هادي واحد الضريبة د الصدا ضربات تمايا. شوفوا الثلاجة كيفاش رجعات البنات كتشعل الصراحة. هنايا هاد الجهة هادي راكم يعني غتشوفوا البداية الفيديو كيف كان داكشي، هذاك الغربال والبانيو جبتهم لهاد الجهة باش ما يبقاوش دايرين ليا الضجيج لهي. هنايا شوفوا شوفوا اختي البوله ولا تبان تبارك الله في البلاكار. ايوا اختي هذا البلاكار هذا دابا راه تماكي عليه، ديري عليه الماكياج. ايوا هنايا ما رجعت هادشي لبلاصتو، كل حاجة اختي رجعتها لبلاصتها. هذا ال coin café رجعته لبلاصتو صافي. هانتوما هاد الجهة هادي حتى هي. وهنايا شوفوا راه وريتكم في الفيديو فاش غسلت البراد، عرفتوا البراد البنات رجع كيبري، شوفوا كيرجع، شوفوا رجع واعر. شوفوا هذيك البلاصة كيفاش كانت، شوفوا كيفاش ولات هادي، شوفوا كيفاش ولات، شفتوا؟ شوفوا هاد البلاصة هادي اللي كانت حالتها حتى هي، شوفوا كي رجعت كتشعل، شفتوا؟ هنايا هاد البلاكارات هادو البنات راه ماشي بزاف باش كنت حاكاهم. دابا اللي بقى الفران و l'appareil ديال بانيني من الداخل والماكينه ديال المواعن، هادو غادي نخليهم تنديرهم معكم فيديو اخر بوحدهم. شفتوا؟ ها همايا يعني كلشي الدنيا مسحتها. هنايا هادو البنات راه الزيت، غتقولوا لي علاش كديري البوديزات ديال stock زيت العود هنا، حيت العام اللي فات كنت خرجتهم من البالكون ما عرفتش شكون اللي سرقهم ليا، حيت انا ساكنة في السفلي. ايوا المهم صافي وانا نحيدهم صافي. هادو ديال البطاطا والبصله وهذا حتى هما ضربت عليهم بواحد المسيحه، وهاد العجانه غير دوزت عليها حتى هي. هادو جبدتهم كانوا خشية الفوق، جبدتهم تنشوف لا بان ليا من ندير فيهم. ايوا هذا اختي هي كوزينتي، ها هي اختي رجعات كتشعل وتشقشق. شوفوا معايا النقا يا اختي، شوفوا معايا. المهم البنات، المهم انا مني غادي نكمل التخمال ديال الدار كاملة، غادي ندير معاكم جولة في الدار تحت طلب البنات اللي قالوا لي ديما كيقولوا لي شاركي معنا دارك، بغينا نشوفوها. يعني راكم عارفين سكن متواضع الحمد لله والشكر لله، ما عندناش وما خصناش. فغادي ان شاء الله غادي نشارك معكم الدار كاملة ان شاء الله. البنات حاجة وحده اللي بغيت نطلبها منكم، هاد الخاميه الا عرفتوا كيفاش كتفك. الله يرحم لكم الوالدين، قولوا لي كيفاش نفكها. راح انت تشوفوا كيفاش ولات من هنايا. بغيت نغسلها ولكن ما بغيتش نغسلها تما، غتترول ليا الدنيا كلها، غترجرج، وما عرفتش كيفاش نفكها. هذه البنات اللي عارفه، عافاكم البنات كيفاش كتفك هاد الخاميه، اتوريني الطريقه، الله يرحم لكم الوالدين. ايوا هذا ما كان البنات، هادشي اللي كاين. وهنايا البنات هاد الجهة كما كتعرفوا، هادي راه الطبيله ديالي، طبيلتي اختي. هادو البنات هادو راه دوك السماطي ديال الكرسي الماكلة ديال ولدي، صافي حيدتو ليه صافي، وحطيت السماطي تما كابه عليهم جافيل. وهذا البنات بطبيعة الحال ديال اللي كنشر فيه بحال هكا السريبتات، القشرات وداك الشيء الصغير ديال اللي ينشف حدا هادو ديال الضوء على الغاز. وهادشي اللي كاين اختي هاد النهار، شاركت معاك هاد النهير هذا، نتمنى تقبلي عليا اختي. راكم شفتوا يديا كيفاش ولاو. نمشي ندير لهم اختي الكريم، طبيعة الحال ضروري ما ندهنهم دابا في هاد اللحظة هادي، ونمشي نغسل وجهي ونبدل اختي بيجامتي، راه ولات حالتها لصقات عليا. انا نمشي نبدلها وندور بالحالة اختي، ونريح راسي ونتنفس، نحس بالراحة النفسية ديال راسي. دابا فيديو الجاي ان شاء الله نشارك معكم حاجة اخرى، وإلا بغيتو يعني ندير معكم جولة كبيرة في الكوزينة ديالي قولوها ليا، بطبيعة الحال ما غاديش نبخل عليكم البنات. شارك معكم بلاكارات، شارك معكم كلشي داكشي اللي عندي نشاركو معكم على راسي وعيني البنات. المهم بنات هنا غادي نقول لكم تبقاو على خير، تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بوسه كبيرة لكم.